السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي ندير لكم واحد العصير ساهل ديال المانغا، فيه جوج كيسان تاع العصير تاع الليمون ومانغا وحده، وعندي 3 المعالق هنا تاع سنيده. يعني واحد العصير ساهل وكنديروه يعني في شهر رمضان. بسم الله على بركة الله. نديرو جوج كيسان تاع العصير، دوك 3 المعالق تاع سنيده، نديرو المانغا. ناخذ هاد المانغا نقشروها، بعد ما قردنا المانغا قردنا طريفات صغار نديروها ونطحنوها دروك. نزيدو واحد شوية تاع الماء، غير واحد شوي. غنطحنوها ونتلاقاو معكم. هانتوما البنات من بعد ما طحناه كيجي على هذا الشكل هذا، تبارك الله كيجي خاتر وكيعطينا تبارك الله واحد الكمية بجوج كيسان تاع العصير تاع الليمون. بصحة والراحة البنات.